Fan des cyclistes, fan des cyclistes amateurs à Alger. On est le vendredi 26 octobre 2018. كيما راكم تشوفوا راني في الطلعة تاع دريد حسين. Un très bon entraînement. رحت لأرضي صبلات عاود وليت. Un très bon rythme. Faut toujours être à jour. Faut toujours être en bonne forme. Toujours s'entraîner. Jamais régresser. ان شاء الله نتوما راكو كيما انايا، je l'espère. ما كفاناش الوقت نتلاقاو، كل واحد وين راه، كل واحد les horaires تاعو. Donc الجماعة ما تنسوش الموعد تاعنا، نعاود نفكركم، اول نوفمبر à 14h30 minutes في ال rond-point الكبير تاع Chevalley. الجماعة مرحبا بكم، كونوا في الموعد، كونوا غاشي، ويعطيكم الصحة وشكرا على حسن المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله.